أنا والليل وكام غنوة وصوت ضحكتنا في وداني، بحن لذكريات حلوة وصورتك تيجي قدامي، وداري دموعي بالقوة ولاقي دموعي غلباني، فتوجع قلبي من جوا وتفتح جرحي من تاني. حكاية قديمة متعدة ومحكية ومقرية، نعيش القصة كالعادة شوية وتبقى منسية. حكاية قديمة متعدة ومحكية ومقرية، نعيش القصة كالعادة شوية وتبقى منسية. بتنسى الناس في كام ليلة، لكن فينا القصص حية. 2 كفتة وزود طحينة وحط لي لفت. حاضر، تحت امرك. أنا طلبت 2 كفتة. لا يا صفا، مش عايز، ماليش نفس. لا دول ليا، أجيب لك معايا قلب أختك. الهنا والشفا. وانت خليتينا نروح ليه أصلا؟ أنا اللي أعرفه إن اللي بيقطع ورقة ما بيرجعش يبص فيها تاني. سبحان الله، تحس ان ربنا كان حاططني في طريقهم عشان حياتهم تبقى احلى. مختار بقى في حضن رجا، ورجا بقى في حضن فرج، مختار وربنا اتجوزوا، وشادية استريحت. يعني لو قلنا لحد احكي الحكايه هيقولك البت دي داسوا على امها زمان وداسوا عليها دلوقتي، وعاشوا في تبات ونبات. ريحي نفسك، حكاية مش هتتحكي، عشان حكاوي الغلابة ما بتهمش حد يقشش. احنا أصلا حد يعرفنا؟ وبعدين انت كده كده فارقتي، كان لازمته ايه كل ده؟ عاملة زي اللي يروح يحط بوزه في وش الكنيف ويقول إفيه ريحته وحشة. القرف ده يا صفاء، ده تشبيه. تشبيه معفن مش في وقته. بس انتي عندك حق، ما كانش المفروض نروح في حته. محدش مستفزني قد الأقرع اللي اسمه رجب ده. يشوفه هو بيتعامل معاك يقول ايه واقع لشوشته. بس امك كان معاها حق، راجل عامل زي اللطزانه، قال له عمال يرقص لي قوي شمال ويمين، فشخل ضبه ده هي في شكله. انت يعني كنت عايزاه يعمل ايه؟ حطي نفسك مكانه. فجأة لقى رقاصة بتخبط على بابه زي الحواديت وبتقول له كلام شاعر. ده كبرنا، ده حبيبنا، ده فتوتنا، لحد ما اتدلق واتجوز. وما اتجوز ما شفتش منه حاجة وحشة، ولا عمره قال كلمة تضايقني. كان طيب قوي يا صفاء. انت عارفة، ده مرة قال لي أنا عايزك ترقصي لي يا قاشش. قلت له أنت بتطلب مني أكتر حاجة أنا بكرهها. قال لي خلاص، أنا مش عايزك تعملي حاجة ما بتحبيهاش. الراجل رمى على الترابيزة الشهامة والرجولة، الحنية والفلوس، ده غير اللي فوته. في الآخر رحت أقول له أنا حامل من الواد اللي ربيته وعملته زي ابنك.
انا لو مكانه كنت سحبت سكينه وضربتها فيا. لا، ده سألني طب ايه اللي يرضيكي؟ قلت له همشي. راح اعمل اللي يريحني برضه. عارفه الراجل ده بكل الحواديت اللي امك حكيتها عليه انا ما شفتش منه غير الحلو، ولو قلت غير كده ابقى نكاره. وانت حبيتيه يا ايش؟ انت بتقولي ده يا صفاء؟ اللي انا بقول انت مش سامعه نفسك بتتكلمي عنه ازاي؟ ده انت الكلام طالع من جوه. انت بتتكلمي عنه احسن ما اتكلمتي عن الواطي اللي اسمه مختار ده لما قابلتيه. يا بت انا بحكي على راجل انا اتجوزته وعاشرته، انما مختار ده لا هو راجل ولا انا عاشرته. عارفه يا صفاء، انا كان نفسي قوي ان ابويا يبقى في حنيه رجب وجدعنته. لا اوعي تقولي كده وعمك بوشكش على قيد الحياه. عندك حق، ده انا ساعات بشكر ربنا انه بعت لنا بوشكاش ده، عوضنا عن حنان الاب. سبحان الله، يقطع من هنا ويوصل من هنا. هروح اجيب لك كفته، متاكده انك مش عايزه يا قلب اختك. مش عايزه. كنت زي القمر يا رجب في الفرح. افتكرت أول مرة عكستني فيها، كنت على زنة حوكة. أما كنت لبيسة. في إيه يا رجب؟ أنت بتعمل معايا كده ليه؟ أنت عكرتي لبن ما يصفاش. أنا صفيت للدنيا بحالها بس مش عارف أصفالك. اتجنبيني يا شادية. وأنا هفضل بقى متجنبك كده على طول؟ أنا وحشة، أنا وحشة وفيا كل العبر وتعبتك معايا. أقول لك حاجة بقى أنت ما تعرفهاش، أنا اتفقت مع عبد العاطي على إنه ياخد من الإيراد ونقسمه سوا. أنا طماعة وحبي للفلوس خلاني ما اشوفش الحاجات الحلوة اللي أنت كنت بتعملها لي. عارف، جواز لبنى ومختار مصلحة كمان، طمع. بس خلاص بعد ما فكرت لقيت حاجة بتقولي يا بنتي انت مش هتعيشي قد اللي عشتيه. وبعدين انت خدت حقك تالت ومتلت، اتجوزت ايش وسكنتها فوقية. فاكر ان ده يعدي عليا بالسهل؟ ده انا كل ليلة كنت انام وانا دمعتي على خدي واقول مش هيطلع عليا صبح من كتر الغل اللي انا فيه. سامحني بقى، اوعدك ان انا هتغير، هبقى زي اول ما اتجوزنا بالظبط ومش هخبي عليك حاجه ابدا. أما نشوف. أصل الدنيا علمتني اللي بيحمض ما بيتصلحش. هيتصلح. هو أنت اللي سقطت إيش؟ اقسم بالله العظيم ما انا. رجب، هي ايش عجبتك ولا حبيتها؟